كوكو بنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم كامل في احسن حال يا رب. اليوم جيتكم فيديو جديد وهو تكمله الفيديو اللي حطيته قبل. دونك هاد لا فاليز قلت لكم فتحتها معكم، يعني وريت لكم الجزء الاول منها. دوك راني فتحت لكم الجزء الثاني اللي هو اللي فيه لي دو بياس و لي كيلوت كامل اللي ديت في جهازي. دونك هنا قبل ما نبداو الفيديو تاعنا كيما العاده والعوايد نقول لكم دائما صلوا على رسول الله عليه افضل الصلاه والسلام، وما تنسوناش باللايك والابوني هكا باه تكبر قناتنا، وان كومونتير اللي يشجعني باه نزيد نحط لكم دي فيديو كتر وكتر. دونك هذا هو لونسومبل الاول اللي راح نوريه لكم هنايا، جاي هكا في لو فيغ. وهذا لو با تاعو جاي في الدونتيل وعنده كامل هادوك لي موتيف كيما راكم تشوفوا هنايا. راني نوريه لكم كامل. هنا عنده الدونتيل وعنده هادوك لي فلور كامل هكذا من الفوق. ولا طاي تاعو كنت شيتو هدايا في لو 40، يعني هاوليك لا طاي تاعو 40. وكل وحده تشري كيما تحب، برك كي تجو اشرو شويه لي طاي زايدين هكا باه اون سي جامي تسماني ولا راكي حتلقاي واش تلبسي. هذا شريتو 44 كيما راكم تشوفوا، هذا كبير عليا بدو زدت عليه انا 38 40. هذا شريتو 44 اكسبري هكذا اون سي جامي. قلت لكم البنات الواحد يسمان ولا يلقى واش يلبس. هادية جاية هكا في لو بلو، عندو هداك الدونتيل وعندو هادوك لي فلور. ولو با تاعو كيف لا ميم شوز. هدايا لو با تاعو جاي في الاكس ال. هاوليك هذا شريتو بالعاني كبير هكا. اون سي جامي قلت لكم البنات وحده تسمان ولا تلقى واش تلبس. فوالا هاوليك كيفاش جاي كامل. هذايا لا كولور بلو كيما راكم تشوفوا، وعندو هذاك الدونتيل وعندو هذاك لولو في الوسط. فوالا بور لو دوزيام. هذا لو تروازيام اللي جاي هكا في لو بواط روز. هذا لا طاي تاعو شيتو 46. شوفوا كيفاش جاي كامل بالدونتيل. لو با تاعو لا ميم شوز عندو الدونتيل هاولي كيما راكم تشوفوا. فوالا هنايا البنات تخيروا لي موديل ولي موتيف وشوفوا كي شغل ما تشوفوش واحد الموديل برك سيو تنوعوا. هذا تاني لو با تاعو جاي في لو اكس ال. فوالا هنا راني نوري لكم لي طاي. قلت لكم شريت لي طاي كبار شويه اكسبري هكا باه نلقى جونغ هكا نلقاهم يعني من القدام. وهدايا لو بلون تاني كنت شيتو شويه كبير. هذا نورمالمون شيتو تاني في 46. شوفوا كيفاش جاي. هاوليك هدايا مع هذاك لو بوا دغوز لي موديل اللي عنده ولا لي موتيف كيفهم باسكو شيتهم في واحد النهار شفيت مليح. شيت هذا وشيت هذاك اللي جاي في لو بوا دغوز. دونك شيتهم في لا ميم جورني. فوالا كيفاش جاي هكذايا كيما راكم تشوفوا. يعني ميم كي قستهم ماشي جايين كبار بزاف، يعني جايين نورمال، جايين زايدين برك شويه على لا طاي اللي عاد لبسها يعني. هاملي كيفاش جايين كامل هنايا دونتيل وين يتقفلوا كيف. دونك هذا هو لو تروازيام اللي كنت شريته. كاين هاد لو نوار تاني البنات شحال شباب عجبني بزاف. هذا تاني جاي مخالف بزاف. باغ كونط هدايا شريتو في لو 38 لا تاي 38. هذا تاني كي قصتو جاني سوا برك، يعني ماشي عريض بزاف وماشي ضيق. فوالا هاوليك ولو با تاعو شوفوا البنات هدايا جاي سترينغ ما جاش اون كيلوت. فوالا باغ كونطخ هذا جاي كامل هنايا دونتيل كيما راكم تشوفوا، والشباب في لبستو تاني خرج شباب. فوالا هذا هو لو نوار اللي كنت شريته. اي لو ديرنيي ولا هذاك هذا لو مارون. هذا تاني البنات شريتو كبير. هذا تاني واحد يكون 42 ولا 46 جو بونس سي 46. هدايا شوفوا لو با تاعو كيش جاي. هذا جاي كابوتشينو هكذاك لا كولور تاعو شابه عجبتني بزاف. قلت والله حتى نديه. هذا تاني كي قصتو البنات ما يجيش بزاف كبير، يعني يجي زايد شويه برك ماشي حاجه. راكم تعرفوا دي فوا سي دي فوس طاي. هاولي كيفاش جاي. دوك يعني نوريه لكم بلي ديتاي كيفاش جاي. عنده كامل هذا التول. باغ كونط هذا شوفوا وين يتغلق ولا وين يتقفل عنده 3 كروشي هادوك. شوفوا هنا قاع جاي التول. فوالا كيما راكم تشوفوا هنايا كامل دونتيل. وهاوليك كيفاش مخدوم. هاوليك لو با تاعو راني نوري لكم هنايا. عنده هذاك لون الفوقه وهو جاي كامل اون دونتيل هكذا في الطرف. فوالا و لاخر السوتيان تاعو كيف جاي هكذا. فوالا
بوغ لي دو بياس البنات هذا واش ديت دونك ديت غير 6 بوغ لانستون، ان شاء الله اذا زدت لقيت دي موديل شابين نزيد نشري، باسكو انا دي فوا ماشي نشري باش نشري ولا باه نشري باه ندير اون كونتيتي ولا، مي نشري باه كي نلقى حاجه عجبتني نشريها، سينو ما نشريهاش خير. هادوما 3 كنت شريتهم كل واحد وحده، ابخي نوريهم لكم مع لي كيلوت اللي كنت ماريت لهم دي كيلوت. هذا شريته في الكارونت باسكو شريت بنات لي كيلوت، دونك ومن بعد دوك نوري لكم في هاد لاصاكوش هنا اللي خبيتهم. كانت قعدت لي فيت قلت لا غير نديرهم هنا خير ما يتلوحوا لي منهم لهي، درتهم دون ان ساشي طاحوا لي، تاع الساشي هذاك طاحوا لي كامل. دونك كي شريت هاد لاصاكوش قعدت هكذاك قلت هيا سي ميو نديرهم هنايا. دوك نفتح معكم تشوفوا واش درت كامل الكيلوت. دوك نبدا لكم هاد لي كيلوت اللي جايين دونتيل تول هادوما كامل. دونك كنت شريت هادية اللي جايه في الغوز هكا شابه، انا نحب هاد لاكولا. من بعد البنات لبسه ادواق كل وحده تلبس واش تحب، يعني سي با اوبليجي يعني من تشري كيما شريت انا ولا كيما كل وحده تشري على حسب الذوق تاعها. فوالا هادوما البري تاعهم البنات يتراوح بين 15,000. هادوما اللي جايين دونتيل ولا تول. هادي اللي جايه هكا في البيج، هادي تانيك شريتها. هادي باغ اكزومبل ماريت لها واحد لو سوتيان كنت شريته وحدو هدايا، جاي هكا في لو بيج. الوغ قلت وعلاش لا نديرلو هاد لا كيلوت اللي جايه هكا في الدونتيل وتخرج عليه شابه. باغ اكزومبل البنات تشرو هكا ان سوتيان تقدروا تماريولو 2 3 كيلوت كيف كيف مع لا كولور تاع السوتيان، اي بي سا مارش. ديري ان انصومبل شباب. فوالا هذا هو لونسومبل اللي درتو بهاد لا كيلوت، ميم سي ما يجوش 100% يعني لا كولور كيف كيف، بصح سا مارش. فوالا يجو يعني يتناسقوا الالوان تاعهم متناسقه. فوالا بوغ هاد لونسومبل. اي بي كاين هاد لا كيلوت اللي جايه في الصومو، سي با دو بيج هادي، سي دو صومو برك تبان لكم بيج. دونك كنت شريت هديه تانيك، يعني كترت من هادوما تاع الدونتيل واحد شريت واحد 10 هكداك ولا 8 ولا ماني اونتر 10 و 8 يعني تاع لي كيلوت. هادي جايه في الصومو، راني نقرب لكم باش تقدروا تشوفوا لا كولور. هنايا هادي اللي جايه في لو بلون سال، سي با دو بلون هكداك النت، هذا بلون سال ولا بلون كاسي. فوالا باغ كونطخ هادي تاني كاين عندي ان سوتيان في لو بلون كنت شريتو وحدو، دونك هاوليك ماريتلو هاد لا كيلوت اللي جايه في الدونتيل. قلت وعلاش لا من القدام اذا لقيت وحده عجبتني هكا شابه نزيد نشريها له، اي بي يكونوا عندي دو في شونجي ولا جو في ماريي ولا نشكل يعني ان انصومبل في لو بلون. وهذه جايه في لو بيج تاني شابه، شوفوا شحال شابه تاني. هذا نوتر موديل تقدري تاني تزيديها لهاد السوتيان. تما تقدري ديري 2 كيلوت معاه سي ميو باسكو شونج راكم تعرفوا كيفاه. دونك تقدري ديري زوج هكداك تاع لي كيلوت. وهذه اللي جايه في لو فيغ، هذه تاني شحال نحبها لا كولور فيغ، انا نحبها دونك شريتها تالمو عجبتني. وميم لو ستيل سي با جايه هكا، هاي اللي كيفاش جايه. هادي تاني لو كان لقيت لها سوتيان نشريو لها برك، جي با تروفي في طريقي مي عجبتني بزاف، الي ترو بيل الي ترو كلاس. فوالا جايه كامل دونتيل كيما راكم تشوفوا. فوالا بوغ لا كيلوت فيغ. وهادي اللي جايه في لو نوار جايه كامل تول هايليك كيما راكم تشوفوا. دونك كيما هادي باغ اكزومبل عندي ان سوتيان في لو نوار وحدو، دونك زدتلو هادي لا كيلوت نوار، دونك درت ان انصومبل. فوالا سي بيان هكذا. فوالا شوفوا كيفاش تشكلوا، يعني البنات اللي يحبوا يديروا دي فوا باسكو كي نروحوا نشرو دي زونصومبل لي كيلوت تاعهم ما يعجبوناش يجوا عيانين نيتو، تقدري تشري هكا سوتيان وحدو تزيدي تشيلو اون كيلوت سافا مارشي ديري ان انصومبل شباب. فوالا بور لونصومبل هدايا. وهاد لا كيلوت هادي تاني هادية البنات شريتها عند واحد لو ماغازان يبيع حوايج تاع الخارج، يجيب بزاف من الخارج. دونك عجبتني بزاف، ايماجينيفو عجبتني. قلت لا غير جو في لا بروندر. شوفوا كيفاش جايه لا كولور تاعها، جايه في لو بلو، جايه فيها لو نوار، اي بي شابه بزاف. عندها هداك الدونتيل وعندها هداك لو بتي نوف لو نوار. شوفوا كاش جايه الي كيوت. واش قلت عندي ان سوتيان في لو بلو نوي هكذاك، قلت جو في لو ميتر معاها، يعني نديرو معاها ولا ندير معاها سوتيان هداك نوار اللي كنت وريته لكم دوكا. شوفوا هذا تاني سوتيان شريتو عنده
نحب نشري اللي عنده هذا السوتيان جاي بالكوني باغ كونطخ ماشي هادوك اللي طالعين. دونك قلت وعلاش انا دي فوا نلقى دي تروك عنده يعجبوني بالبزاف دونك نشريهم. دونك قلت لكم البنات نقدر نلبسها مع هذاك السوتيان ولا نلبسها مع هذا باسكو عندها لو نوار هذاك تو دونك جو بو ماريي مع السوتيان نوار. وهذه لا كيلوت تاني فلو روج، شوفوا شحال شابه جاي كامل دونتيل، شحال شابه مزينها عجبتني بالبزاف. شوفوا كاش جايه كامل، دوك نوريها لكم. هاي لي كامل تول صايره دايره كامل من قداميتو. وهنايا نوري لكم هنايا لا بارتي انتيم جايه هنا عند هذيك العفسه، يعني هكا يوغا با دو بروبليم كي تلبسوهم. فوالا البنات بوغ لا كيلوت روج اللي كنت شريتها تانيك. البنات هادوما لي كيلوت راكم تشوفوهم كل خطره نروح نشري زوج ثلاثه، ولا دي فوا كي ندخل عند هذاك لو ماغازان نلقى جاب جديديتو نجيب، سينو جو لي زي با اشتي يعني ضربه واحده. هذا تاني، هذه تاني شريتها عند هذاك الحانوت اللي يجيب الحوايج تاع لامبورطاسيون. وهذه بوغ لا ديرنيير اللي جايه كاع عندها التول، هذه هي جايه هكا عندها الدونتيل هذا في لي كوتي، وهي جايه ترونسبارونت. فوالا دوك تشوفوا كيفاش جايه هنايا كامل جايه ترونسبارونت من اللورا. دوك نوري لكم كيفاه جايه، شوفوا هنا نوري لكم اكزاكت كيفاش جايه من اللور. كي تشوفوها هكذا جايه هكذا كي شغل تول هذاك شويه برك خشين على الاخرين. فوالا سي تو بور لي كولوت دونتيل البنات. دوك رايحه نوري لكم لي كولوت الاخرين، هادوما سي دي سترينغ جو فولي با نفتحهم راكم تعرفوا كيفاه. دونك هادوما يتباعوا، وشوفوا كل وحده تشي على حسب الذوق تاعها. بوغ لي كيلوت تاع لا بيريود البنات كنت شريت هادوما، كترت بزاف في النوار راكم تعرفوا. النوار سي ميو. دونك شريت واحد نوار، شريت واحد 7 ولا 6 تاع نوار ولا كتر، إذا ماشي كتر والله ما حسبتهم اكزاكتومون. دوكا حنوريهم لكم كيف كي نشوفوهم مع بعض. هادي كنت شريتها توجور عند هذاك الحانوت اللي يجيب الحوايج تاع لامبورطاسيون. شوفوا شحال شابه. نحب نشري عند من نلقى دي تروك شابين، دونك عاد نبروفيتي نروح نشري عنده. كنت شريت هادي تاني كيما راكم تشوفوا، هادي تاني شريتها. هادي تاني شحال شابه عجبتني كي عندها الدونتيل هكا الفوق. فوالا اللي ترو كلاس تاني، هادي شابه شابه ماشي ترو كلاس مي شابه. بي هادوما كامل هادي شريتها اكسبريس صغيره شويه باسكو دي فوا يعني كي تلبسو طول طون يعني تجبدو يعني يولو ديلاتي يعني فوالا. وهذه الاخرى وهذه جايه في لو موف ولا ما شت. هادوما زوج شريتهم في لو مارون. فوالا البنات، انا البنت شرو كل وحده تشري على حسب الذوق تاعها، انا نعطيكم برك افكار تدو زيدي هذا ما كان. وكاينه هذه جايه هكا في لو سومو تانيك، وهذه في لو غري. فوالا البنات سي تو بور لو كيلوت، سي تو بور لا فيديو تاع اليوم. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ونقول لكم الى فيديو اخر ان شاء الله، وسلام الله عليكم.